يعني مع ذاك قاعدة راهو تخلق في الفرص وتجيب في الفرص. هنا انت اللي لازمك تعرف تقتل الماتش، هذايا اللي يفرق. وقت اللي تجيك فرصة لازمك تحطها في الشبكة باش انت تزيد تسهل على روحك الماتش. ثاني حاجة، يعني عندنا مده ما شفناش les arrières latéraux نتاع ال Club Africain بالطريقة هذيا، les arrières latéraux اللي يعطيو في apport offensif كبير ياسر، ولا فما des solutions، فما surnombre، فما supériorité numérique، يعطيو يعني في حلول كبيرة ياسر اللي دعم الهجوم والمردود نتاع النادي الافريقي. هذوما يعني انا ذكروني يعني بالعام 2015 وقتها مع الميكاري والحدادي، عامت اللي هزت ال championnat النادي الافريقي، اللي هما اعطاوا برشا apport offensif وعاونوا برشا يعني l'attaque نتاع ال club، كونها هي وقتها هزت البطوله. واضح. هو يتكلم ممكن على مثلا يتكلم.